السلام عليكم. ان شاء الله اول حاجه هنبدا نتكلم فيها هي الهارت ساوند. الجزء اللي هيكون معانا في الفسيولوجي هو الهارت ساوند، اصوات القلب. ازاي بنسمع اصوات القلب؟ ما هي اصوات القلب؟ اين بتسمع اصوات القلب؟ ده اللي هنتكلم عنه كله النهارده. بادئ اول حاجه بقول لحضراتكم الهارت ساوند may be heard using stethoscope. ممكن نسمع اصوات القلب باستعمال السماعه. stethoscope دي اللي هي السماعه، بيقول لك ممكن اصوات القلب تسمع باستخدام السماعه. وفي جهاز ثاني هنعرف حالا اسمه الفونوكارديوجرام. الفونوكارديوجرام ده عباره عن مكبر صوت بيتحط على جدار الصدر يكبر صوت القلب شويه، ولكن الاساس عندنا السماعه. عشان كده السؤال ده بيجي وما جايب لك سماعه يقول لك ديت يوزد في ايه؟ تستعمل في ايه؟ في انك تسمع بيها اصوات القلب، ثم يبدا يسالك اي سؤال من اللي احنا هنقوله بقى. بيقول لي تو ساوند. احنا طبعا عندنا اصوات القلب بيكون عددهم اربعه، اثنين بيتسمعوا واثنين ما يتسمعوش. اس 1 واس 2 يتسمعوا، اس 3 واس 4 نورمال ما بيتسمعوش. فهو بادئ اول حاجه بيقول تو ساوند ار نورمالي هير. دول اثنين بيتسمعوا ثرو الستيثوسكوب من خلال السماعه اثناء الكاردياك سايكل، اللي هم الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. فاحنا عندنا اللي بيتسمعوا هم اول اثنين، الفيرست والسكند. الفيرست بيكون صوته لب، السكند بيكون صوته ضب. يعني بتاخد ازاي؟ لب ضب لب ضب لب ضب، بتبقى كده لب الاول ثم بعدها ضب لب ضب لب ضب. ده بيبقى صوت القلب. قبل ما نتكلم عن المكتوب في الكتاب بدات تبص معايا على الرسمه اللي انا عاملها لك دي، وده مختصر الموضوع كله. بيقول ان احنا عندنا الاس 1. الاس 1 ده بيبقى اسمه لب، او صوته بيجي كانه لب. بيقول في الحاله دي الاتريوم بيضخ الدم للفنتركل. يعني ايه اللي بيحصل عندنا؟ اول ما الاتريوم بيضخ الدم للفنتركل، خلاص الاتريوم هو بتنزل دم للفنتركل، المفروض مين اللي يقفل بقى عشان الدم ما يرجعش؟ الاي في فالف بتقفل. فلما الاي في فالف بتقفل بتعمل الاس 1. يبقى الاس 1 بيحصل امتى اصلا؟ لما الاتريوم بيضخ الدم للفنتركل ويقوم الاي في فالف قافل عشان خاطر الدم ما يرجعش تاني. عشان كده لما الاي في فالف يقفله بيعمل الاس 1. الاي في فالف اللي هم مين؟ اللي هم المايترال والترايكاسبيد. عشان كده الصوت ده احنا بنقول ان هو بيكون ليه اثنين كومبوننت، مايترال كومبوننت وترايكاسبيد كومبوننت، وهنعرف حالا كل واحد من دول بيتسمع فين. يبقى اول حاجه عاوزين نعرفها اس 1 بيبقى الصوت بتاعه عامل زي لب، وده بيحصل بعد ما الاتريوم بيضخ الدم بتاعه للفنتركل فالاي في فالف يقفله. بعدها ساعه ما الاي في فالف يقفله من الطبيعي الفنتركل ينقبض. يعني اللي بعد الاس 1 هيكون السيستول. اللي بعد الاس 1 هتكون هي مرحله السيستول. عشان كده هنعرف حالا ان الاس 1 بيبقى جزئين اثنين، جزء في الايزومتريك كونتراكشن وجزء ثاني في الماكسيمال ايجكشن زي ما هنشوف حالا. يبقى انا عاوزك تعرف لي بس انت فاهم الموضوع كده. احنا عندنا ساعه ما الاتريوم ينقبض ويدخل الدم للفنتركل المفروض الاي فالف يقفله. لما الاي فالف يقفله بيعملوا الاس 1. بعد كده المفروض الفنتركل تنقبض وتضخ الدم بتاعها في الشرايين. الفنتركل المفروض تنقبض وتضخ الدم في الشرايين، فبعد ما تضخ الدم في الشرايين اللي هم الاورتيك والبلمونري المفروض السيميليونرز يقفلوا. السيميليونرز دول اللي هم بيكونوا من الاورتيك والبلمونري اللي هم عند الشرايين اللي بين الفنتركل وبين الشرايين. فالسيميليونر يقفلوا عند نهايه مرحله اسمها البروتو دايستوليك فيز. ساعه ما دول يقفلوا بيعملوا اس 2. او ده تعرف لي ايه حالا؟ اس 1 بيتسمع لب، اس 2 بيتسمع ضب. ده بيحصل لما الاي في فالف يقفلوا، ده بيحصل لما السيميليونر فالف يقفلوا. ده بيكون ليه اثنين كومبوننت مايترال وترايكاسبيد، ده ليه اثنين كومبوننت اورتيك وبالمونري. نعرف كل واحد فيهم بيست هيرد فين، احسن مكان تسمعه فيه هو فين. بص عندك بقى الفيرست هارت ساوند، بيقول لي ايه التايمنج بتاعه؟ بيحصل امتى اثناء الكاردياك سايكل؟ خد بالك الكاردياك سايكل او الهارت ساوند تحديدا سؤال مهم جدا في امتحان العملي في جزء الفسيولوجي. دايما يقوم جايب لك سماعه كده او جايب لك جدار من جدار الشيست اللي هو جدار الصدر وعامل لك علامات، يقول لك دي الاماكن اللي بنسمع فيها الهارت ساوند، ويبدا يسالك عن الهارت ساوند بقى. اول واحد اشهر طبعا بيجوا في الامتحان الفيرست والسكند، اكتر اثنين بيجوا في الامتحان الفيرست والسكند. اول واحد هو الفيرست، بيقول التايمنج بتاعه ايه؟ بيحصل امتى في الكاردياك سايكل؟ بيقول ان الفيرست هارت ساوند بيكون ليه جزئين اثنين، جزء في الاول وجزء في الاخر شويه. يعني الصوت ده مقسم الى جزئين، جزء ايرلي وجزء ليت. الايرلي بارت بيحصل اثناء الايزومتريك كونتراكشن، والليت بارت بيحصل اثناء الماكسيمال ايجكشن. بتيجي في الامتحان يا جماعه لو جه قال لك الايرلي بارت في الفيرست هارت ساوند بيتسمع امتى؟ اثناء الايزومتريك كونتراكشن، لما يكون القلب عمال يحضر ان هو ينقبض ثم ينقبض. الايرلي بارت مع التحضير، الليت بارت مع لما يجي ينقبض فعلا اللي هو الماكسيمال ايجكشن. ايه الكاركتر بتاع الصوت ده؟ اول حاجه هل هو اوديبل ولا لا؟ بقول لي هو اوديبل. اوديبل معناه ان هو بيتسمع بالستيلسكوب، وبيبقى الصوت بتاعه زي ما قلنا بيبقى لب. البيتش بتاعه بيقول لي فيري لو بيتش، بيتش اللي هو الحده، بيقول لي بيكون حدته قليله، لان هنعرف حالا ان اللب بيكون خفيف انما الضب بيكون صوت جامد. عشان كده اللو بيتش هو اللب. هتلاقي بص حتى لب ضب لب ضب لب ضب
ساوند. الكواليتي سوفت بتلاقي الصوت بيكون صوت من الاخر كده بياخد حنين، صوت بالراحه خالص، صوت هادي، ده معنى كلمه اللفظ. الكوز بقى وده اهم سؤال بيجي فيه، ايه هي الكوز بتاع الفيرست هارت ساوند؟ اهم كوز لازم تعرفه هو الاي في فالف انها كلوز، الصمام اللي اسمه الاي في فالف بيقفل. مكتوب عندك فيه فالفولار فاكتور عامل خاص بالصمام، وفي ماسكولار فاكتور عامل خاص بالعضلات، وفي فاسكولار فاكتور عامل خاص بالاوعيه. اذا الفيرست هارت ساوند بيشارك في انه يتعمل 3 عوامل: الصمامات وجدار القلب نفسه والاوعيه. تعالوا نبص ايه السبب بتاع الصمام. الفالفولار فاكتور اللي هو الصادق كلوجر وفي الاي في فالف، الاي في فالف بيقفلهم وده السبب الرئيسي ويحصل الاس 1. امال الماسكولار فاكتور بيقول له الماسكولار كونتراكشن انقباض العضله والتنشن بتاع الوول بتاع الفنتركل اللي هو الضغط اللي بيكون على جدار الفنتركل. فقلنا الاس 1 بيحصل اثناء الايزومتريك كونتراكشن والماكسيمال ايجكشن، اثناء ما يكون في تنشن لسه في الاول في الايزومتريك كونتراكشن، واثناء ما يحصل انقباض في جدار الفنتركل بالماكسيمال ايجكشن. ده برضه بيساعد ان الصوت ده يطلع. امال ايه الفاسكولار فاكتور بقى؟ بيقول الفايبريشن بتاع الاورطه والبلمونري وول ديورنج الرابيد ايجكشن فيز. قلنا هيحصل ماكسيمال ايجكشن، هو ان الدم هيقوم جاي مندفع فجاه. الدم هيندفع فجاه فين؟ هيندفع فجاه في الشرايين، عشان كده بيحصل صوت اهتزاز في الشرايين لما الدم يندفع فيهم. اذا ما هي اسباب الفيرست هارت ساوند؟ بالترتيب كده بقى عشان تبقى انت عارفها. الفيرست هارت ساوند المفروض الدم بينزل من الاتريا من الفنتركل، فالاي في فالف يقفلهم، يبقى اول سبب ان الاي في فالف قفلهم، ثم يبدا جدار الفنتركل يحضر يزود التنشن، ثم ينقبض. تحضيره ان هو يزود التنشن وانقباض جدار الفنتركل ده اللي اسمه الماسكولار فاكتور، ثم الدم يضخ في الشرايين فيعمل اهتزاز في الشرايين، ده اللي هو الفاسكولار فاكتور. يبقى لو سالك وقال لك ايه الكوز بتاع الفيرست هارت ساوند هتقول له يا اما فالفولار يا اما ماسكولار يا اما فاسكولار. بتاعه الفالفولار كلوجر اوف الاي في فالف، بتاعه الماسكولار الكونتراكشن بتاع الجدار بتاع الفنتركل، بالنسبه للفاسكولار الفايبريشن لجدران الاوعيه. في ايه عنوان عاوزين نزوده بقى ان هي السايت اوف هيرنج، بيتسمع فين الصوت ده؟ ما هي السايت اوف هيرنج اوف الفيرست هارت ساوند؟ الفيرست هارت ساوند ليه 2 كومبوننت، يا اما مايكرال كومبوننت يا ترايكاسبيد كومبوننت. يعني لو عاوزين نسمع المايكرال نسمعه فين؟ ولو عاوزين نسمع الترايكاسبيد نسمعه فين؟ المايكرال بيتسمع عند الايبكس اوف ذا هارت، والايبكس بتاع الهارت فين؟ الايبكس بتاع الهارت هي المنطقه دي كده، بنجيب المسافه رقم 5 اللي هي بين الضلع الخامس والسادس اللي بنسميها الفيفث انتركوستال سبيس، يقوم جايبين الكلافيكل عند النص بالظبط وشادين خط من نص الكلافيكل ونازلين، يعني يقول لك بالعرض كده الخط بتاع الفيفث انتركوستال سبيس، وانزل عند نص الكلافيكل هتلاقي نقطه التقاء هي الايبكس، وده المكان اللي بيتسمع فيه المايكرال كومبوننت بتاع الفيرست هارت ساوند. يقول لي في الفيفث ليفت انتركوستال سبيس في المسافه اللي هي رقم 5 ناحيه الشمال عند الميد كلافيكولار لاين، في الخط اللي نازل من نص الكلافيكل وده مكان الايبكس. فلو جه سالك وقلت له بيتسمع فين؟ تقول له عند الايبكس، والايبكس عند النقطه الفلانيه اللي هي الفيفث ليفت انتركوستال سبيس عند الميد كلافيكولار لاين. اما بالنسبه للترايكاسبيد كومبوننت بيتسمع فين بقى؟ يقول ده في الفورث ليفت، في الفيفث ليفت، ده في الفورث ليفت عند اللور بارت بتاع السترنم، عند الجزء السفلي من السترنم. خليك فاكر الاورطه 5 ناحيه الشمال، الترايكاسبيد 4 ناحيه الشمال، وده كده بالنسبه للاس 1. نجيب اس 1 بسرعه يلا. اس 1 لو جه سالك وقال لك الاس 1 التايمنج بتاعه ايه؟ ليه ايرلي بارت وليه ليت بارت. الايرلي بارت اثناء الايزومتريك كونتراكشن، الليت اثناء الماكسيمال ايجكشن. بيتسمع صوت ايه؟ لب. بيقول ان هو بيكون اوديبل يعني بيتسمع كلب. البيتش بتاعه الحته فيري لو بيتش، الكواليتي بتاعته بيكون سوفت. ايه الكوز بتاعته؟ هاتها بالترتيب. الاتريا ضخ دم من الفنتركل، فالاي في فالف قفل، اول سبب كلوجر اوف الاي في فالف، ثم جدار الفنتركل بدا يحضر ايزومتريك كونتراكشن يعمل تنشن، ثم ينقبض يعمل كونتراكشن، يبقى التنشن والكونتراكشن في جدار الفنتركل، ثم الدم يضخ في الشرايين فيحصل فايبريشن في الشرايين، اهتزاز. الفايبريشن اللي بيحصل في جدار الشرايين بيساعد برضه على تكون الفيرست هارت ساوند. بيست هيرد فين؟ بيتسمع فين؟ بيبقى ليه مايكرال كومبوننت وترايكاسبيد كومبوننت. فيفث ليفت عند الايبكس، فورث ليفت عند لور بارت اوف سترنم، وده كده بالنسبه للاس 1. اللي عليكم معانا هو الاس 2. التايمنج بتاعه فين؟ بيقول لي الاس 2 بيحصل اثناء الايزومتريك ريلاكسيشن فيز. ايزومتريك ريلاكسيشن فيز، الكلام ده مهم جدا. اس 2 بيحصل اثناء الايزومتريك ريلاكسيشن. يعني ايه بقى؟ المفروض دلوقتي ان احنا عندنا الفنتريكل ضخت الدم في الارترز، الفنتريكل انقبض ضخ الدم في الارترز خلاص، فيقوم جاي السيليولار قافله. السيليولار لما بتقفل المفروض الفنتريكل هيكون بيعبي دم تاني، اللي هي مكتوبه عند حضراتكم ايزومتريك ريلاكسيشن، بيحضر انه يعبي. بص الترتيب، الفنتريكل انقبض
الدم راح الشرايين، كده احنا في الفيرست هارت ساوند. بعد كده بيقول ساعه ما السيميليونر يقفلهم في نهايه البروتو دايستوليك فيز هنبص نلاقي الفنتركل بدا يحضر انه يملى تاني اللي اسمها الايزومتريك ريلاكسيشن. يبقى ده بيحصل امتى؟ في الايزومتريك ريلاكسيشن. بالنسبه للاوديابيلتي بتاعته هل بيتسمع ولا لا؟ بيتسمع بالستيسكوب ضب، صوته بيبقى ضب. البيتش بتاعته هاي بيتش، ده صوت حاد بقى تلاقيه ضب ضب ضب، الصوت ده بيبقى واضح، بيبقى هاي بيتش، والكواليتي شارب، بيبقى صوت جامد. عشان كده لو قلت لك الفيرست هارت ساوند صوت حنين، انما السكند هارت ساوند ده صوت جامد. الكوز بتاعه ده غالبا بيجي في الامتحان. ايه السبب بتاع الاس 2؟ بيبقى السيميليونر فالف كلوز، اللي هو السيميليونر بيقفلهم في نهايه البروتو دايستوليك فيز بتاع الكاردياك سايكل. ولو نسيت كلمه ات ذا اند اوف بروتو دايستوليك السؤال بيتحسب غلط. ده جه السنه اللي فاتت، السؤال ده جه السنه اللي فاتت، اللي هو الكوز اوف سكند هارت ساوند صادم كلوجر اوف السيميليونر فالف. السيميليونر دول اللي هم الاورتيك والبالمونري، لما بيقفلهم بيعملوا السكند هارت ساوند في نهايه البروتو دايستوليك. يبقى ده سببه ايه؟ ان الاي بي فالف قفلهم، الجدار بتاع الفنتركل كان بيعمل تكشن او كونتراكشن، والشرايين كانت بيحصل لها فايبريشن. امال السبب بتاع الاس 2 ايه؟ السبب بتاع الاس 2 هو الصادم كلوجر اوف السيميليونر فالف في نهايه البروتو دايستوليك. الاس 1 التايمنج بتاعته ايه؟ الايرلي بارت ايزومتريك كونتراكشن، الليت بارت ماكسيمال ايجكشن. امال الاس 2 التايمنج بتاعته ايه؟ قلنا انها الايزومتريك ريلاكسيشن فين؟ ده بيتسمع لمب، ده بيتسمع ضب. ده الكومبوننت بتاعته مايترال وترايكاسبيد، ده الكومبوننت بتاعته اورتيك بالمونري. المايترال كان الفيكس ليفت الى الفورس ليفت. الاورتيك بقى بيقول لي اورتيك وبالمونري الاثنين سكند، بس واحد سكند ليفت وواحد سكند رايت. عشان كده بيقول لي الاورتيك بيبقى السكند رايت سبيس، هي المسافه للسكند رقم 2 ناحيه اليمين. السكند رايت سبيس ادي الباراسترنال لاين. ايه الباراسترنال لاين ده؟ بخط موازي للاسترنال كده. اهم حاجه هي عند السكند رايت سبيس، انما البالمونري بيكون عند السكند ليفت سبيس نير الاسترنال جنب الاسترنال. وده ممكن تسال فيه الجزء متزود في المحاضره يا جماعه، وهنحتاجه في الكلينيكال بالمناسبه، هنحتاجه في جزء البريكورديال اكزامينيشن اللي هو هناخده ان شاء الله الجزء الرابع في الكلينيكال. هنحتاج نعرف المعلومات دي. اهم حاجه تعرفها لنا الفسيولوجي ايه؟ اس 1 التايمنج بتاعه والكوز، اس 2 التايمنج بتاعه والكوز، واوعى تنسى ات ذا اند اوف بروتو دايستوليك فيز. بالنسبه للسيرد بقى بيقول لي بيحصل ده في نهايه الرابيد فنتريكولار فيلينج، بيحصل في نهايه الرابيد فنتريكولار فيلينج. ده بيكون ان اوديبل، يعني الطبيعي ان هو ما بيتسمعش في القدر، ولكن ممكن يتسمع في التشيلدرن لان جدار الصدر بتاعهم بيكون رقيق، فالستيلسكوب تعرف تلقطه. قلنا اللي بيتسمعوا اثنين اس 1 واس 2، اس 3 واس 4 ما بيتسمعوش. الاس 3 التايمنج بتاعه ايه؟ بيقول لي ده في نهايه الرابيد فنتريكولار فيلينج. الكوز بتاعته بقى هنا بنقول في نهايه الرابيد فنتريكولار فيلينج، يعني المفروض الفنتريكل عمال يعبي يعبي يعبي، اول ما يخلص تعبيه يحصل الثيرد هارت ساوند. ايه السبب بتاعه بقى؟ بيقول لي فايبريشن اوف الفنتريكولار وول، جدار الفنتريكل بيكون بيهتز عن طريق السادن ديستنشن. طبعا احنا دلوقتي الفنتريكل عمال يعبي دم يعبي دم يعبي دم، فبيحصل فايبريشن في الجدار نتيجه السادن ديستنشن اللي هو انه بيتنفخ فجاه، بروديوسد باي رابيد انترانس اوف بلاد اكيوميوليتد ان ذا اتريا. يعني ايه بقى؟ الاس 3 ده بيكون بالظبط كان الاي في فالف فتحهم، فلما الاي في فالف فتحهم قام جاي الدم مندفع فجاه من الاتريا من الفنتركل، فاول ما الدم اندفع من الاتريا من الفنتركل قام جاي عامل صوت خبط في جدران الفنتركل، ده اللي اسمه الاس 3. يبقى الاس 3 بينتج لما الدم يندفع من الاتريا من الفنتركل اللي هو في نهايه الرابيد فنتريكولار فيلينج، اللي هي في اخر الرابيد فيلينج فيز. كنا بنقول في الرابيد فيلينج ده الدم بيندفع فجاه من الاتريا من الفنتركل، فلما الدم يندفع فجاه من الاتريا من الفنتركل صوت دخول الدم في الفنتركل بيخلي الجدار يهتز، ده اللي يعمل الاس 3. يبقى الاس 3 التايمنج بتاعه ايه؟ ات ذا اند اوف الرابيد فنتريكولار فيلينج فيز. الكاركتر بيكون ان اوديبل في الادلت، ولكن ممكن يبقى اوديبل في التشيلدرن لان جدار الصدر بتاعهم بيكون رقيق. ايه الكوز بتاعه؟ الاهتزاز اللي بيحصل في جدار الفنتركل نتيجه دخول الدم المفاجئ ليه منين؟ من الاتريوم. بالنسبه للاس 4 ده بيكون بيحصل اثناء الاتريال سيستول، بيحصل اثناء الاتريال سيستول. الاس 4 بتاع اتريال سيستول، الاس 4 بتاع اتريال سيستول، الاس 4 بتاع اتريال سيستول. بقول لحضراتكم ده ان اوديبل، الطبيعي ان هو ما بيتسمعش في الادلت ولا في التشيلدرن. بقى لو خدت بالك في اس 3 كان ما بيتسمعش في الادلت، بس ممكن يتسمع في التشيلدرن جدار الصدر بتاعهم رقيق. امال اس 4 الطبيعي لا بيتسمع هنا ولا بيتسمع هنا بالستيسكوب، ولكن ممكن نسمعه بالفونوكارديوجرام.
مكبر صوت بيتحط على الصدر يكبر لك الصوت، اسمه فونو كارديوجرام. الكوز بتاع الفورس هارت ساوند ايه بقى؟ بيحصل لنا الفورس الاس 4 بتاع اتريال سيستول، يعني انقباض عضلات الاتريال. يقول لي السبب بتاعه بيكون الكونتراكشن بتاع الاتريال فايبر، عضلات الاتريال بيحصل لها انقباض، زائد الفايبريشن اوف فنتريكولار وول. برضه بيحصل اهتزاز كده في جدار الفنتركل ذات ريزلت فروم اتريال ايجكشن اوف ذا بلاد انتو الفنتركل. يعني ايه بقى؟ ما هو الطبيعي ان ساعه ما الاتريال بينقبض الدم بيضخ على الفنتركل او بينزل على الفنتركل. انقباض جدار الاتريوم والدم نزوله في الفنتركل ده بيشارك في ان يتعمل الاس 4. يبقى الاس 4 سببه انقباض جدار الاتريوم واندفاع الدم من الفنتركل. ده كده بالنسبه للفور هارت ساوند. قلنا بيجي شكل سماعه او شكل جدار الصدر واطلق نقاط، اللي هي النقاط دي بالمناسبه، ويقول لك ده هارت ساوند. ويجي يسالك بقى نجمع كده المعلومات كلها يلا. اهم حاجه فيهم كلهم التايمنج والبوز. التايمنج والبوز. الفيرست هارت ساوند كان التايمنج بتاعه ايه؟ الايرلي كومبوننت ايزومتريك كونتراكشن، الليت ماكسيمال ايجكشن. السكند كان بيحصل التايمنج بتاعه في الايزومتريك ريلاكسيشن. الثيرد كان في الرابيد فنتريكولار فيلينج، انما الفورث كان ديورنج الاتريال سيستول. الكوز بتاع الفيرست عرفناه كان الاي في فالف يقفل، انقباض الجدار بتاع الفنتركل زائد اندفاع الدم في الشرايين. السكند هارت ساوند كان سببه ايه؟ ان السيميولار بيقفلهم في نهايه البروتو دايستوليك. الثيرد كان سببه ايه؟ اهتزاز جدار الفنتركل نتيجه دخول الدم المفاجئ ليه من الاتريوم. الفورث كان سببه ايه؟ انقباض جدار الاتريوم ودخول الدم من الفنتركل. مين اللي بيتسمعهم؟ الفيرست والسكند. الفيرست بيتسمع لب، السكند بيتسمع ضب، وبالتالي اللب بيكون سوفت لو بيتشن، انما الضب بيكون شارب وهاي بيتشن. والسايكوفيرين اوعى تنساها، الاس 1 كان ليه 2 كومبوننت مايترال وبرايكوزم، وقلنا الاماكن اللي زودها عندك. بالنسبه للاس 2 كان ليه اورتيك وبالمونري عند السكند والسكند، والاماكن دي تتعرف. وده كده يا جماعه بالنسبه للهارت ساوند. بكرر تاني السؤال اللي بيجي دايما بيسالك عن التايمنج والكوز. التايمنج والكوز بتاع الهارت ساوند.